Coucou mes amis, j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم فيديو جديد، غادي نشوفوا الموديلات ديال 2026 والاثمنه ديالهم في زارا ديال فرنسا، ونشوفوا المقارنة بين الاثمنه ديال المغرب. كما كيقولوا، زارا فرنسا رخيصه. هاد الشوميزه مخططه، شي حاجات زوينه، فنه. الثمن ديالها غير 29 ديال الاورو. اما هاد الصنداله هادي الثمن ديالها 29. وهاد الصنداله هادي كتلبس بزاف، في الاغلبية كيديوها العرايسات، كتعمل 55. وهنايا هاد السيكان هادو ديال البحر، هذا 35 وهذا 55 اورو. اما هاد السنيدله ما عندهاش ال talon عالي وحانيه، 45 ديال الاورو. اما هادي حتى هي 45. شوفوا هاد السويك شحال جا ال détail ديالو مزيون، حتى هو 45. وهاد الصنداله حتى هي 45. نشوفوا هاد الصنداله هادي 35، وحتى هادي 35. شوفوا ال détail ديال هاد ال sac شحال فن، 59، غالي شويه. اما هاد الصنداله هادي حمقتني، انا حمقتني، عجبتني بزاف، غير 45، ماشي بزاف. دابا ندوزو لهاد ال ensemble هذا. هادي جات la veste قصيرة والشورت، ما جاشي سروال. الثمن ديال la veste 59. هاد ال couleur جات فن. اما هاد style هذا اللي خرج هاد العام ديال 2026 غير ب25 ديال الاورو، فيها بزاف ديال الالوان، الابيض، الاصفار، كاين اللي فيها simple. اما هاد الكسيوه الفنه الفنه كتحمق، لبستها فنه، 45. وهاد الكسيوه هادي حتى هي 39. من اللور كتجي بحال هكا ومن تحت بحال مفرفشه. وهاد الشميزه هادي الثمن ديالها 29 اورو. وهاد تيشورت ولكن سخونة شوية، الثمن ديالها 35. وهاد الصنداله 45. هذا بحال ensemble هو والسروال ديالو، كيجي مع السروال ديالو 45 الاورو. وكاين حتى هاد كاباس قصيرة، la veste قصيرة ديال الجين، الثمن ديالها 29. اما هاد الكسيوات ديال الساتان مزيونين، وعجباتني هاد الصفرة هادي فنه فنه فنه. نشوفو دابا الثمن ديالها، حمقتني هاد الصفرة هادي 39 ديال. ودابا في نظركم شكون اللي رخيص، زارة فرنسا ولا زارة المغرب؟